Ladies and gentlemen, topic number 8 in our course this year is entitled Democratizing Translation, and it's a text. The text is written by me. As usual, I'm going to read the text sentence by sentence and elaborate on it. Right. Democracy in its simplest meaning implies the rule of the majority. الديمقراطية بأبسط معانيها تعني حكم الأغلبية. لدينا الأغلبية majority والأقلية minority. الديمقراطية تعني حكم الأغلبية. And people exercising power to achieve their own hopes and wishes. وتعني أيضا ممارسة الشعب للقوة والسلطة من أجل تحقيق آماله وطموحاته. In translation, the majority exercises power on the translation process through the different steps. وفي الترجمة تمارس الأغلبية تأثيرها عبر الخطوات المختلفة من عملية الترجمة. Right from the choice of the works to be translated. ابتداء من اختيار الأعمال للترجمة. فالأغلبية تطلب هكذا نوع من الأعمال، تطلب هكذا نوع من الروايات، هكذا نوع من القصص القصيرة، هكذا نوع من الكتب، هي التي تحدد، والناشرون يستجيبون لهذه الرغبات. And the choice of the successful translators. والأغلبية تقرأ لمترجمين بعينهم لأنهم يؤمنون بأن هذا المترجم صادق وأمين وناجح في ترجمته. فدور النشر تستجيب وتعطي الأعمال لمترجمين بعينهم لأنهم مقروئين، فاستجابة لرغبة الأغلبية. أيضا and the suitable translation strategy to be applied. وأيضا الاستراتيجية الترجمية الواجب تطبيقها سواء من قبل دار النشر أو من قبل المترجم. هذه تكون استجابة إلى رغبات الأغلبية. The majority has also a say in the final shape of the translation and the price of hardcovers and paperbacks. وللأغلبية أيضا تأثيرهم في شكل الترجمة النهائي وفي الكتب سواء كانت بالورق المقوى أو بالورق الاعتيادي. To my knowledge, the first translator who democratized the translation was the theologian Martin Luther. وبالنسبة لمعرفتي المتواضعة فإن أول من جعل من الترجمة عملية ديمقراطية هو رجل الدين مارتن لوثر, who played a pivotal role in the Reformation, والذي قام بدور محوري في فترة العودة. The revolutionary step that was taken by Luther was his translation of the Old and later New Testament into East Middle German. والخطوة الثورية التي قام بها مارتن لوثر هو ترجمته للعهد القديم والجديد فيما بعد إلى لهجة من اللهجات اللي هي Eastern Middle German, a dialect that was regionally broad, وهي لهجة كانت واسعة مناطقيا, and used by a wide segment of the German people, ويستعملها قطاع واسع من الشعب الألماني. The use of the vernacular was and is still denounced by clergymen. واستعمال العامية حقيقة كان ولا زال موضع نقد من قبل رجال الدين سواء المسيحيين أو المسلمين. لا يوافقون، لا يقبلون على استعمال اللغة العامية. Because the vernacular is often viewed as a corruption inflicted upon the standard language. لأن العامية ما هي إلا صورة مشوهة عن اللغة القياسية, the standard language, عن اللغة الفصيحة. For this democratic move and for the addition of some little words for
reasons of clarity and pure language, Luther was heavily criticized. وبسبب هذه الخطوة الثورية أنه اتخذ إحدى اللهجات الألمانية للترجمة، وبسبب إضافته لبعض الكلمات من أجل التوضيح، فقد انتقدت الكنيسة مارتن لوثر نقدا لاذعا. وعلينا أن نضع في البال والاعتبار أن كنيسة هذه الأيام هي ليست كنيسة تلك الأيام. كنيسة تلك الأيام كانت كنيسة مسيطرة، مهيمنة، عقابية، ليست مثل الآن تتحلى بالتسامح. He was accused of altering the unalterable words of God، واتهم بتحريفه للكلمات التي يجب أن لا تحرف، كلمات الرب يجب أن لا تحرف. Very typical of Luther's orientation to translation is the famous quote below, extolling the use of the language of the ordinary people. ومثال عن توجه لوثر في الترجمة، وهو حقيقة اقتباس يمتدح فيه استعمال لغة الإنسان العادي. يقول في هذا الاقتباس: You must ask the mother at home، عليك أن تسأل الأم في بيتها، the children in the street، والأطفال في الشارع، the ordinary man in the market، والرجل العادي في السوق، and look at their mouths، وأن تنظر إليهم كيف يتكلمون، how they speak and translate that way، وأن تترجم بتلك الطريقة، then they will understand you. وفقط عندما تستعمل لغتهم فإنهم سيفهموا لك، سيفهموا ما تقوله. And know that you are speaking to them in German، ويعلموا أنك تتحدث معهم بالألمانية. طبعا لنا موقف من هذه القضية، ليس على المترجم أن يهبط إلى اللغة العامية، ولا أن يستعمل لغة تتجاوز إدراك المتلقي. The second move towards democratizing translation can be seen in Schleiermacher's suggestion of the two ways available for the true interpreter. شلايرماخر وهو اسم كبير في الترجمة، له إسهامات كبيرة في عالم الترجمة، قدم لنا طريقين للمترجم الحقيقي الصادق. Schleiermacher's second strategy says، واستراتيجيته الثانية تقول or he leaves the reader alone as much as possible، أو أن المترجم يترك القارئ قدر ما يستطيع and moves the writer towards the reader، وعليه أن ينقل الكاتب إلى القارئ. إذن عندما ينقل الكاتب إلى القارئ معنى أنه توجه إلى الأغلبية، توجه إلى المجموع، وهذه خطوة فيها الكثير من الديمقراطية. The third important move to democratizing translation was advocated by the American towering translator and translation theorist. الخطوة الثالثة هي التي تبناها المترجم والمنظر الأمريكي العملاق اللي هو يوجين نايدا. By introducing his strategy of dynamic equivalence based on the principle of equivalent effect, he is said to factor the receptors into the translation equation. قدم لنا يوجين نايدا استراتيجيتين للترجمة، هي التكافؤ الشكلي formal equivalence والتكافؤ الدينامي dynamic equivalence. التكافؤ الدينامي مؤسس على مبدأ الأثر المتكافئ the principle of equivalent effect، وباعتماده لهذا النوع من الترجمة يقال أنه أدخل القارئ أو المتلقي إلى صلب معادلة الترجمة. For Naida, the TT message should be or must be tailored according to the linguistic needs and cultural expectations of the receivers. وطبقا إلى نايدا فإن رسالة الترجمة يجب أن تصمم
must be tailored طبقا إلى الحاجات اللغوية والتوقعات الثقافية, the linguistic needs and the cultural expectations of the receivers, للمتلقين. تكون الرسالة بحسب إمكاناتهم اللغوية وتوقعاتهم الثقافية. This has to be done in the most natural terms. ويجب أن يتم هذا الأمر بأكثر المصطلحات طبيعية. هذه الكلمة جدا مهمة بالنسبة إلى نايدا. To achieve naturalness, ومن أجل تحقيق الطبيعية والتلقائية, one of the key requirements for نايدا, وهي من المتطلبات الرئيسة بالنسبة إلى نايدا, adaptations of the lexicon, grammar and cultural references are very much essential. لابد من القيام بتكييفات بتعديلات على القاموس, على المعجم, على الكلمات, على القواعد, the grammar, وعلى الإشارات الثقافية. لابد من تبسيط هذه النواحي. This standpoint by NIDA was opposed by both translation theorists and religious people. واعترض على مسلك نايدا الفريقان هما المنظرون اللغويون من أمثال إدوين جانزلر, هذا الاسم الكبير في عالم الترجمة, ورجال الدين. Prof. Edwin Gansler in his Contemporary Theories of Translation, في هذا الكتاب المهم كتابه اللي هو نظريات الترجمة المعاصرة, criticizes dynamic equivalence as serving the interests of a Protestant Christianity and its dominant discourse. إذن يهاجم إدوين جانزلر التكافؤ الدينامي على أنه يصب في خدمة the interest of a Protestant Christianity, المسيحية البروتستانتية وخطابها المهيمن. بمعنى أنه نايدا يوجه هذا النوع من التكافؤ من أجل التبشير ومن أجل تحويل غير المسيحيين إلى المسيحية مهما كان الثمن. فهو ينتقد هذه المسألة، يعني القضية ليست ترجمية صرفة. أيضا رجال الدين حقيقة يهاجمون نايدا, they attack Naida because the adaptations seen necessary to achieve equivalent effect are deemed to change the very sacred words of God, and people involved are thus verging on the sacrilegious. ورجال الدين يعترضون على أن هذه التعديلات والتبسيطات التي يراها نايدا أساسية من أجل تحقيق الأثر المتكافئ هي تعديلات بكلمات الرب غير القابلة للتعديل. وعلى هذا الأساس فإنه الذين ينخرطون في مثل هذا العمل هم يكونون على حافة الإلحاد والكفر. هذه القضية مهمة جدا. Schleiermacher's naturalizing strategy. طبعا شلايرماخر قدم لنا استراتيجيتين هما الناتشراليزنج التطبيع والالينييتنج التغريب، واللي راح ياخذهم من بعد اسم كبير في عالم الترجمه اللي هو لورنس فينوتي، ويعيد صياغتهم ويقدم لنا اياهم بالدومستيكيشن التطبيع والفورينايزيشن ايضا التغريب. Domestication in Vinotian terms has always been controversial. كانت على الدوام موضع خلافية. Questioning Naida's strategy of dynamic equivalence. بيتر نيومارك، هذا الاسم الكبير الشهير في عالم الترجمة، بيتر نيومارك صاحب المؤلفات الكثيرة، الآن يسائل استراتيجية يوجين نايدا في التكافؤ الدينامي ويقول he wonders whether readers should be offered everything on a plate cut and dried. ويقول هل أن علينا أن نقدم للقارئ للمتلقي كل شيء جاهزا؟ should be offered everything on a plate على طبق
cut and dried جاهزا، أم أنه على القارئ والمتلقي أن يبذل جهدا من جانبه لأجل التواصل مع المؤلف والمترجم. Thank you very much.